هذا واحد قدامي علق يمشي. يابا ايش فيك؟ والله ما يجي ال D بس ال back. هذا شارع العام ومرتاح ومتونس. Double اشارة و horn على حسب الاصول. شو تحبون تقولون لي؟ هذا شوفه، هذا الشارع العام سايدين. اصلي لو مو اصلي؟ انه راح يوصل الجسر. زين الجسر يصعده على ال back شلون؟ تحياتي لل admin.